السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم على قناة الجديد. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، ترك تعليق محفز لنا. أهلا وسهلا بكم مرة أخرى. اليوم راح نعلمكم كيفاش دير ال renvoi في أوريدو. أهلا بمستعملين أوريدو. راح نعلمكم كيفاش دير ال renvoi، كيفاش كي يعيط لك واحد ما يحكمكش يلقى تليفونك مغلق ولا تجيه راك شغل في بلاصة ما فيهاش ال réseau. المهم انت يوصلك message باللي ذاك السيد عيط لك، يوصلك message بال numéro تاع السيد في نفس اللحظة اللي عيط لك فيها. تقدر تعاود له، تقدر تليكيديه. اي جماعة أوريدو تبعوا معايا. تروح مباشرة إلى لوحة المفاتيح الخاصة بكم كالعادة وكما عودناكم، تقوم بكتابة *21 نجمة عفوا، ثم تقوم بكتابة 555 ثم dièse. هذا هو الرمز يا عزيزي المشاهد. ثم تقوم بالاتصال هكذا. هكذا تم يا عزيزي، تم راك درت ال renvoi يا عزيزي المشاهد. هكذا يعيط لك واحد ما يحكمكش ويوصلك message، يتخرج له كما قلت لكم مغلق ولا حيا كما هكا. المهم نتايا يوصلك message في نفس اللحظة اللي يعيط لك فيها وانت دبر راسك. هي لا تنسى الاشتراك، تفعيل الجرس. عندك سؤال، استفسار، اتركه لنا اسفل هذا الفيديو في تعليق، والسلام عليكم.